كنشكر جميع المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، عبرتوا على ان المملكة المغربيه، الامبراطورية المغربيه، دم واحد. عبرتوا على التضامن، اعطيتوا رسالة للعالم باسره ان احنا المغاربة راه يد وحده. شكرا لكم. لا، جينا في سبيل الله. لوجه الله تعالى. درنا هذه المبادره، واحد المجموعة ديال الرحال ديال الصحراء، وجمعنا 70 راس ديال الغنم وجينا نفرقوها على اخواننا هادو المتضررين. نمشوا مع هذا الجبل حتى ما نلقاو الطريق ونرجعوا ان شاء الله. جينا مساهمين مع هذا الغنم من عبده، وحنا من ناس الزاك قليم قلميم، ياك سمعت؟ ومن السماره، ياك سمعت؟ قلم جنوبيه صحراويه، ياك سمعت؟ صحراويه، ياك سمعت؟ وجينا مساهمين لله بهاي الغنم لهاد الناس اللي ضايعين، ياك سمعت؟ الله يرحم الموتى ونجي الحيين، هذا الشيء اللي عطى الله. الصحراوه اصدقاء ديالي، بحكم المعرفة ديالهم على انهم غيديروا واحد الدعم وواحد المبادرة يعني من اجل غوث هاد الناس، وبالفعل كانت العطية عبارة على غنم. نشوفوا الناس كيفاش يعني ما شاء الله. بالاضافة تمثلوا الجيل ديال الصحراء، ابناء الصحراء المغربية متضامنين تحت قيادة رشيده ديال امير المؤمنين نصره الله. من مدنك، من كل شجر وحجر يسكن أرضك يا مغرب، تشربنا السمو والسؤدد. ألا تنشدون كل صباح إخوتي هيا للعلا سعيا؟ ألم تغنوا في ليالي الأنس؟ عمرك شفت الإسباع خايف كي تخلع؟ هيا بنا، هيا بنا أيها السبع.